مر 11 شهر ومثلك لا والله ما مر، استنى لو طول الدهر طل وترجع يا رمضان. مر 11 شهر ومثلك لا والله ما مر، نستنى لو طول الدهر تطل وترجع يا رمضان. نهارك أغلى يا رمضان، ليلك أحلى يا رمضان، تعالى وتعالى يا رمضان، درجات عبادي وإيمان، نهارك أغلى يا رمضان، ليلك أحلى يا رمضان، تعالى وتعالى يا رمضان، درجات عبادي وإيمان. يلي ذنبه متقل جنبه خايف يغضب منه ربه، هادي فرصة يطهر قلبه يحفظ نفسه من النيران. يلي ذنبه تقل جنبه خايف يغضب منه ربه، هادي فرصة يطهر قلبه يحفظ نفسه من النيران. مر 11 شهر ومثلك لا والله ما مر، استنى لو طول الدهر تطل وترجع يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله حبيباتي، إن شاء الله تكونوا كاع بخير يا رب العالمين ونهاركم مبارك يا رب. اليوم غادي نديروا مع بعض زينة رمضان بالأشياء اللي موجودة عندنا، يعني بالرسكلة أو إعادة التدوير. غادي نخدموا مثلا الفانوس، نبدو به، نستعمل البوقه العادي تاع الزجاج هذو تاع المايونيز ولا تاع الموطارد ولا تاع اي حاجة، ومشي شرط هذا الشكل، ممكن تستعملوا اي شكل عندكم. نستعملوا السيدي كقاعدة، واللي ما عندهاش السيدي هذاك ممكن تستعمل الكرتون تاني كقاعدة. وغادي نستعمل هذا اللامبا normal، عندي هذاك القمع تاعها او اي شيء تستعملوه يعطينا هذاك الشكل القمع. وهذاك الخرص، هذاك الدائرة تاع ال porte-clés كذلك. وغادي نستعملوا هنا الشريط اللاصق باش نديروا هذه الاشكال فقط. يعني شوفوا الشكل هذا اللي غادي نديروه مع بعض باش يعطينا شكل فانوس بهذه الطريقة. وهنايا غادي نستعملوا الغطاء نتاع الفانوس او القاعدة الفوقانيه، ديروها قطعوها كبيرة شوية على البلاع نتاع الفانوس بهذه الطريقة، ونثبتوا بالمسدس تاع الشمع او ال pistolet. طريقه normalement هي واضحة قدامكم. درجات عبادي وايمان، نهارك اغلى. وهذاك الخرص هذاك ولا تاع ال porte-clés ولا او تاع المفاتيح هذاك، وممكن تستعملوا في بلاصته تاع الخراص هذوك تاع ليزور اللي ما عندهاش مثلا، واللي ما عندهاش ممكن تستعمل كرتون كما قطعته هنا على شكل قوس وديرو. وهنايا غادي نغطي البوقال تاعي بالسكوتش على جال باش ندير هاد الاشكال نتاع باش تعطينا الشكل تاع الفانوس. ومن بعد نقطع الاشكال هذيك على شكل اقواس ولا كيما راني ندير هكا، باش كي نبنترو هذيك الاشكال بلايص هذوك ما يتغطوش معانا، يقعدوا كي نقلعوهم يقعد الزاج يبان. وهنا تاني عندي باش نصنعوا الهلال والنجوم، كرتون برك عادي، كرتون عفوا، نقطعوه على شكل هلال بالحجم اللي راكم باغيينه، ونجوم تاني كبار صغار كيما تبغوا نتوما، الحاجة اللي راكم باغيينه. الكرتون هذا غادي نثبت فيه هكا النجمة مثلا كيما هاك، وبال pistolet دائما نستعملوا ال pistolet، يعني يسهل علينا المهمة ال pistolet. نثبت النجمة هكا، وغادي نستعمل قاعدة. انا هذا البلاع تاع ريحه normal، ممكن تستعملوا بلاع تاع قرعه واحد الاخرى تاع كيما تاع قرعه تاع الفليطوكس، ممكن تستعملوا فنجان يكون عندكم مقرود ولا تهرس لكم كيما هاك، ممكن تستعملوه. واذا ما عندكمش كاع استعملوا الكرتون على شكل دائرة ولا باش ديروا كقاعدة. وزينته هنا بدوك النجوم الصغار بهذه الطريقة. طبعا انا نعطيكم الفكرة وانتوما كل وحده وتشوف كيما هكا. مثلا هنايا ديروا النجمة هذه كقاعدة، دوبلو ديروا زوج نجوم مع بعضهم بعض وديروهم كقاعدة اللي ما عندهاش دير. وهنا كتبت رمضان كريم تاني بالكرتون، نلصقها. هكا. وانا كانت عندي هذه حامله المناديل ما كنتش نستعملها، يعني غادي نستفيد منها. نتوما تاني قلت لكم ممكن تستعملوا اي حاجة كقاعدة. voilà كيما راكم تشوفوا هكا هي الصوالح راهم كاع واجدين. دوكا غادي نفوتوا للتلوين هذا البخاخ هذا تاع الملون. غادي نبنترهم انا باللون الذهبي، ممكن تبنتروا بالفضي او اي لون نتوما تبغوه. مهم كي تبنتروا خرجوا برا، يعني المكان يكون مفتوح، البالكون ولا الحوش، ما تبنتروش لداخل على جال الريحة، وخلوهم ينشفوا تحصلوا على النتيجة هذه كما راكم تشوفوها. ولا الفانوس دوكا غادي نقلعوا هذيك البلايص اللي فيهم السكوتش بهذه الطريقة. لازم نعرف ليش الصوم وآثاره على القلب تبان، لازم نعرف ليش الصوم وآثاره على. وهنا غادي نستعمل باش ندير ال brillant هذيك النجوم، ولا باش يعطينا لمعة الهلال تاعنا هذا. غادي نستعمل الكولا البيضاء ولا تاع الكولا تاع الخشب وال brillant عادي. كما نعرفوا الكولا هذه كي نديروها تكون بيضاء ومن بعد تنشف تولي transparente. اذا نستعملها للاماكن اللي راني انا باغيتها، اللي باغيتها يكون فيها ال brillant نستعمل فيها la colle هذيك ونرش ال brillant. واستعملوا وديروا حاجة تحت كيما ورقة هكا باش هذيك الزيادة تاع ال brillant طيح تماك تعاودوا تستعملوها. كيما راني دايرة انا ورقة تحت كيما راني هكا. voilà نكمل نعاود نزيد هنا تاني. غادي ندير في كلمة رمضان الكريم هي اللي غادي ندير لها ال brillant. المهم البلاصة اللي راكم باغيينها، واستعملوا ال brillant اي لون. انا استعملت الذهبي، نتوما تاني تقدروا تستعملوا اي لون. ونستمر هكا حتى ندير الالوان، او عفوا ندير ال brillant في المكان اللي راني انا باغيته، ونخلوه ينشف. وها هو كيما هاك، شوفوا كيفاش اللي طاح لي عاود لميته ودرته في القرعة. هنايا ب lingette مسحوا هذاك البلايص تاع اللي راهم يبان فيهم الزاج هكا باش ما يقعدش مطاشي. voilà هنا تاني راني ندير brillant في الفانوس. ممكن تزيدوا تزينوا ديروا المرجان هكا ولا ال cordon في الحاشية تاع الكرتون. انا بغيت نخليه هكا يعني باش ما يكونش مكلف، يعني بسيط ما فيه حتى حاجة. الصوم وآثاره على القلب تبان، لازم نعرف ليش الصوم وآثاره على القلب تبان. مر ومر 11 شهر ومثلك لا والله ما مر، استنى لو طول الدهر طل وترجع يا رمضان. طل وترجع يا رمضان، نهارك أغلى يا رمضان، ليلك أحلى يا رمضان، تعالى وتعالى يا رمضان، درجات عبادي وإيمان نهارك. طبعا وهنايا راني كملت، كان بعد ما ينشفوا راني زينتهم هنايا ب les jeux de lumière. كنت تستعملوا اي شكل من les jeux de lumière هذا، واستعملت هذه الشموع الالكترونية هذه باش نزين بها الفانوس تاعي والهلال تاعي باش هكا يعطينا نظره جميلة كما راكم تشوفوا. نكونوا يعني باشياء بسيطة قدرنا نستعملوا او نديروا حاجة يعني نفرحوا بها نفوسنا، نفرحوا بها ولادنا ان شاء الله في شهر رمضان يا رب. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين. اذا ان شاء الله نكون عجبكم الفيديو تاعي نهار اليوم، ان شاء الله تجربوها كما راكم تشوفوا اشياء بسيطة، كرتون برك، pistolet، scotch، اشياء يعني اقل من البسيطة خير من اللي يعني نروحوا نشروها باثمان يعني باهظه في بعض الاحيان تكون. اذا ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاعي نهار اليوم، وما تنسوش ديروا لي ال j'aime وتبارطاجوا الفيديو مع احبابكم هكا باش تعم الفائدة. نتلاقوا الفيديو الجاي ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. القلب تبان، لازم نعرف. ليش الصوم أثاره عالقلب تبان؟ مر ومر 11 شهر ومثلك لا والله ما مر. استنى لو طول الدهر طل وترجع يا رمضان. مر ومر 11 شهر ومثلك لا والله ما مر. نستنى لو طول الدهر طل وترجع يا رمضان. نهارك أغلى يا رمضان.